الخميرة الغذائية أو ال nutritional yeast، شو فوائدها؟ كتير مرات بنشوفها بالأسواق وما بنعرف ليش بنستفيد منها. أول إشي، هاي الخميرة مفيدة جدا لأنها بتعمل ثلاث أشياء، إلها طعم ونكهة كتير طيبة قريبة من طعم الجبنة، فبنقدر نضيفها على الأكل عشان نعزز القيمة الغذائية خاصة للأطفال. ثاني نقطة، غنية جدا بال B vitamins لأنه عادة بتيجي مدعمة خاصة بال B 12. ثالث نقطة، بتساعد إنه تعطي سعرات وبروتين وهذا بهمنا. المعلقتين الكبار من ال Prag nutritional yeast فيها 40 سعرة حرارية و5 جرام بروتين، يعني ما يعادل البروتين بحبة بيضة تقريبا. خلينا نعمل اليوم وصفة كتير طيبة بال nutritional yeast من Prag. رح نستخدم بهاي الوصفة البطاطا، رح نعمل بطاطا صحية بالبيت للأطفال وللكبار. بالنسبة للبطاطا أكيد نشويات، بس رح نعزز البروتين الموجود فيها، إنه إحنا نضيف الخميرة الغذائية nutritional yeast، ورح نضيف شوي من جبنة البارميزان، فهيك بتصير الحصة فيها كمية مناسبة من البروتينات. جبنة بارميزان، بهار البطاطا، بابريكا، شوية ملح، فلفل أسود، وزيت زيتون. آخر مكون عنا nutritional yeast Prag. هلا بنخلطهم مع بعض، رح نحطها بالقلاية الهوائية 35 دقيقة، ممكن نعلي الحرارة أول إشي على 180 بعدين بننزلها ل 160. وهيك صارت البطاطا جاهزة، جربوها لأنها مفيدة جدا، أولادكم رح يحبوها وإنتو كمان.